الآن هي مملة بعد أن صنعت لنا المتعة. الآن هي لعبة أطفال بعد أن صنعت لنا تاريخ الكبار. قالوا عنها كل ما تحمله من كلمات السوء. نحن أولادها، نحن أولى الأجيال، نحن صنعنا لها الاسم، نحن من كتبنا معا وبيد واحدة تاريخها. وعندما تسنت لها الفرصة طعنتنا. ما أبشع الغدر عندما يكون من أقرب الناس لك. لقد كنا حذرين من الجميع إلا أنت يا فري فاير. لا تسألين عن رحيلنا لأننا جهزنا أعذارنا قبل حقائبنا. إلى اللقاء، لأنه كل ساق سيسقى بما سقى، وخذلت ذاك اللاعب فنسى.